قد صار لك تشتغلي؟ من يوم كان عمري 9 سنين. 12 ولا 13 سنة عم فوت على بار، عم بشتغل ببار، منا سهلة أبداً. 28,000 بالجمعة. ولمين بتعطيهم هون؟ الأهل. هلا أنا جاي على بالي أدرس وأتعلم، وجاي على بالي يكون بالمستقبل صير دكتور.